سلام mes amours، j'espère تكونوا كامل بخير وتكونوا en très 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 bonne santé يا ربي. Alors هاد la vidéo راح تكون على un vlog كيما عودتكم. Je sais que كنت غايبة بزاف genre هاد ces derniers temps، الله غالب، parce que دوك نحكي لكم على كل حال في la vidéo بلا ما نزربو كلش. هاد la vidéo راح تكون على un vlog في l'université. درت لكم بالعاني كي كنت نقرا parce que يكون بزاف genre فيه بزاف les actions، فيه بزاف genre ندير فيه صوالح شغل يكون chargé، voilà. هنا غير ما نضت رحت للكوس وطلعت في الكوس كيما شفتو، et après هنايا لحقت، voilà، طلعت directement département تاع arabe. هذه هي كيما راكم تشوفوا. علابالكم c'est rare وين نروح لل socio و arabe و genre خاطيني، parce que انا نقرا في département B تاع les langues، voilà. كيما شفتو كان بزاف الريح هنايا، قلت ما عاديش نصور parce que عندي بزاف ما partagيتش معكم هاد الصوالح وهاد النوع من الفيديوهات. هنا بعد ما طلعت لل classe تاعي parce que شغل برد بزاف، وريت لكم، كم تعرفوا الماكلة انا ما تخطينيش. Déjà وقريب رمضان، j'espère يدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله، voilà. من بعد غير ما كملت TD كيما راكم تشوفوا كنت برا، وتاني هذيك la journée كاع كان الريح، genre قريب طرت. عباكم خاوتي هاد الايامات grave راهو الريح وما حبش، تسمى même دوكا مازالو، كان déjà ودوكا مازالو، voilà. وبعد هنايا كنت رايحة للدار، طالعه في البوس ورايحه للدار parce que الكوس تاعي bien sûr كان راح. انا كانت واقف 3:30 ولا 4 ويروح 3. Bref، علاش كنت غايبه؟ Parce que ما عنديش stockage tout simplement، genre تليفوني تعمر. Justement كنت حنقول لكم est-ce que كاين زعما any solution هكا باش نخلي فيه l'espace، parce que كرهت وانا نمحي في les vidéos genre اللي نستحقهم، genre عمرتو خاوتي بزاف بزاف بزاف. تما بها ما كنتش نبان même في الانستغرام، genre déjà l'envie راح لي، voilà. Après بعد ما لحقت للدار، هذه هي، جبت معايا لاتاي parce que كنت شهيتو، même قطايف هكا. وبزاف اللي قالوا لي في الانستغرام، parce que حطيت لكم هاد la story je pense، قالوا لي بلي كي تاكلي بزاف السكر. شوفوا عندكم الحق، بصح كنت نقصت، يعني كيما دوكا ما درتش سكر في القهوه، voilà. Après جيت نوري لكم الماعنات كيما تقول ماما تاع رمضان. شوفوا كنت وريت لكم في الانستغرام هاد الصوالح، mais في اليوتيوب هذا وين ن partager معكم. الله غالب، كيما يقولوا توصلي خير من ما توصليش كاع. L'essentiel حطيت لكم la vidéo، وصلت au moins في الوقت خير من ما كانش، voilà. شوفوا هاوليك واش شرينا. جبنا تبيسيات هكا تباسه، voilà، تاع الجواز تاع الشوربه. En plus انا عجبوني la couleur تاعهم شابه. قولوا لي في les commentaires رايكم. يديروا 25 mille الواحد، حنا جبنا واقيل 12 ولا. هادوك تاع الشوربة تاني عجبوني شابين. حنا ما هادوك النوع اللي genre كل عام لازم نبدلو، genre حنا نحبو حنا هكا، الله غالب، كل عام déjà genre باش هكا يعني زياده، ماشي لازم، ماشي obligé، mais bon كل واحد واش يحب. Je pense هذاك تاع شلاضه، voilà. وجبنا تاني السلة تاع الخبز، زوج سلات، والفراشط والمغارف كيما راكم تشوفوا. وهادو كيسان تاع القهوة genre زيادة برك جاو في هاد l'occasion parce que كانوا تكسرونا كامل. Et ben voilà، هاي علاش شرينا. وتاني صفايه جبنا تاع الحليب و service تاع القهوة هذاك تاع الضياف كي يجوا عندنا، voilà. كيما راكم تشوفوا دوك نوري لكم، je pense que parce que نسيت كيفاش صورت. Voilà، service هاوليك خلصناه ب 850 واقيل ولا 700. انا ما روحتش معاهم parce que رحت معاهم في طوموبيل، genre داوني بصح ما دخلتش لداخل. هذه هي فيه 12. انا ما عجبنيش بزاف sincèrement، باش نكون صريحه معكم، ماشي كي شرينا حنا ولا، mais genre نمد لكم رايي، انا ما عجبنيش، عجبوني تباسه برك. هذه هي، voilà. ونسيت ال prix تاع هذيك السلة والاخر، نسيتهم كاع، نسيت السلة والفراشط والمغارف. هذه هي، voilà guys. و concernant. على est-ce que نحط لكم في رمضان des vidéos. بزاف اللي قالوا لي تاني في الانستغرام، parce que كاين بنات هكا نقصر معاهم في ال privé يبعثوا لي. D'ailleurs اللي ما تعرفش الانستغرام تاعي نخليه لكم في التعليق المثبت ولا في صندوق الوصف في la barre d'infos. قالت لي est-ce que تحطي لنا هكا ولا. شوفوا guys، انا الانستغرام تاعي راه bloqué، alors قلت لكم على بيها وليت نكره نحط، ما مشي يطلعوا لي les vidéos. Genre ما فهمتش علاش ما مشي يطلعوا لي، mais bon كنت حابة نعاود نفتح un autre، على بيها ما نقدرش نجاوبكم على هاد la question. Voilà، بعد ما كملت تما je sais pas est-ce que نحط ولا non. بعد ما كملت رحت نقي بيتي هكا باش ندخل ندوش. نقيت بيتي هكا، مسحت، كانت مغبره grave. ومن بعد رحت دوشت كيما راكم تشوفوا، استعملت شامبوان ولا après-shampoing، genre une gamme تاع هاد la marque. Voilà، ومن بعد تيك ما لقيتش نهضر على بالكم. قلت لكم دوشت، لبست هكا الله الله short، un petit short مع le bustier تاعو. Enfin هذا ماشي ensemble برك، انا نسقتهم هكا باش ما تقولوش. Voilà، بصح انا ما عجبنيش l'après-shampoing parce que حسيت باللي شعري طلع في السما و sais pas، aucune idée guys، كل وحده كيفاش يجيها، genre كل وحده واش يخرج عليها. Et استعملت هذه تاني تاع Baby Bonbon واقي je pense. انا عجبتني هذه parce que فيها ريحه les bonbons، شغل راكم تاكلوا في les bonbons. Voilà، après بعد ما كملت رحت تعشيت. رانا لحقنا la fin وما بقى لي غير نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. شوفوا، je sais pas est-ce que نزيد ن partager معكم une vidéo قبل رمضان ou non. Bref، bye bye guys.